السلام البنات، اليوم جبت لكم واحد ال pack اللي هو غزال بزاف. بعد ما نالت هاد الفكرة استحسان الجميع وقلت علاش لا نعاودها معكم، ولكن هاد المرة جيت وجبت لكم الجودة وشي حاجة qualité زايده. اول عطر غادي نبدا معكم اللي هو عطر فخم جدا، سينما. اللي دارت هاد العطر هذا الصراحة عندها الذوق الراقي بزاف. وكذلك عندي العطر الثاني اللي هو Light Blue، شي حاجة واعرة زوينة بزاف، هذا بلا ما نشكروا لكم كلشي كيحماق عليه وكيسولوا عليه. وكذلك سي ارماني حتى هي مطلوبه بزاف. والعطر الاخير اللي هو J'adore، هذا بلا ما نذكروا عليه معروف شاكر راسو. المهم جبت لكم 4 ديال العطور اللي معروفة عالميا وبلا ما نذكروا على الجودة راه غزاله. وبالاضافة الى ذلك كنهديوكم هديه من هادو، كتختاروا وحده منها اللي بغيتو. كاين ال concealer، الماسكارا، ال rouge à lèvres، كاين ال gloss، وكذلك الامساك ديال الطهارة. كتختاروا واحد فيهم وكنديروه لكم مع les commandes ديالكم. هادشي كامل غير 189 درهم، وكذلك التوصيل حتى هو مجاني، كتوصلك حتى لدارك عاد كتخلص. مرحبا بكم، اللي بغات شي حاجة تواصل معايا.